السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد ديال الموديول ديال الفيسكاليتي، التتمه ديال لي فيديو. هاد المره غنشوفوا لا ليكيداسيون ديال ليس. دونك في الفيديو اللي فات شفنا يعني لو ديفيسيت فيسكال، دابا غنشوفوا لا ليكيداسيون ديال ليس. دونك لا ليكيداسيون ديال ليس هي يعني كيفاش نخلصوا هاد ليس هادي، او بيان كيفاش نخلصوا لامبو ديالنا، لامبو سور لي سوسيتي. دونك قبل من يعني ما نخلصوا حنا ليس ديالنا، دونك خصنا نحسبوا اولا نحسبوا ليس تيوريك اللي شفنا كيفاش كنحسبوها عن طريق الريزولتا فيسكال. ça veut dire résultat comptable plus les réintégrations moins les déductions الكل fois le taux de l'IS ناقص la somme à déduire باش يعطينا ليس كنسميه انا ليس تيوريك. دونك ملي كنحسب انا هاد ليس تيوريك ماشي هي اللي كنخلص، خصني اولا نقارنها مع واحد البارتي اخرى اللي هي لا كوتيزاسيون مينيمال. هاد لا كوتيزاسيون مينيمال خصني يعني حتى هي نحسبها عندنا واحد لا باز كالكول ديالها باش نشوف شكون اللي كبير فيهم هو اللي كنخلص، هو اللي كيتسمى لامبو دو او بيان ليس دو الحقيقي اللي خصنا نخلص الدوله. دونك غنشوفوا لا كوتيزاسيون مينيمال. لا كوتيزاسيون مينيمال هو واحد لو مينيموم دامبو خص الشركه تخلصو في حاله ما كايناش ليس التيوريك، او بيان واخا كاين ليس تيوريك خصنا نحسبوها. سي بون، يعني عندي جوج حالات، يا اما تكون عندنا الريزولتا فيسكال نيجاتيف، سافو دير اش كيعني الريزولتا فيسكال نيجاتيف، يعني ما غاديش نحسب ليس تيوريك. سي بون، كنمشي كنحسب لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك في هذه الحاله لا كوتيزاسيون مينيمال هي اللي كنخلص، او لا هاني حسبت ليس تيوريك لقيت واحد المونطون خصني اوبليجي نحسب لا كوتيزاسيون مينيمال باش نقارن بيناتهم، اللي كبيره فيهم هي اللي غنخلص. سي بون، في حاله ان الشركه ما عندهاش ليس تيوريك سافو دير ريزولتا فيسكال نيجاتيف كتمشي كتحسب لا كوتيزاسيون مينيمال. هاد لا كوتيزاسيون مينيمال حتى هي فيها واحد لو مينيموم، غنشوفوا هادشي من بعد. دونك après le calcul du l'IS à partir des résultats fiscaux, l'IS théorique, l'IS théorique, il faut d'abord, avant la liquidation, calculer la cotisation minimale. Donc, la cotisation minimale représente le minimum d'impôt qu'une entreprise passible de l'IS doit acquitter au titre d'un exercice. Il est calculé sur la base du chiffre d'affaires, certains produits financiers et de certains produits non courants. Donc la base de calcul de la cotisation minimale هو واحد يعني chiffre d'affaires. انا chiffre d'affaires كيقصدوا به جميع les produits d'exploitation، يعني حيد منهم les reprises et les transferts les reprises d'exploitation، وعندنا يعني بعد les produits financiers، وعندي بعد les produits non courants. غنشوف هادشي من بعد. دونك غنشوفوا هاد لا باز كالكول هذا اون ديتاي. دونك ملي كنقولوا chiffre d'affaires هو le chiffre d'affaires hors taxe constitué des recettes et des créances acquises se rapportant aux produits livrés. باختصار جميع لي فونت اللي كتحقق الشركه، سواء لي فونت دي بيان برودوي، سواء لي فونت دي سيرفيس اكسيتيرا. هاد يعني هاد الشيفر دافير سو يكون اور تاكس، هاد لي فونت خصهم يكونوا اور تاكس باش نطبقوا عليهم لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك نمشيو لحاجه اخرى اللي هي اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون. دونك هاني هضرت على لي برودوي ديكسبلوطاسيون، يعني اهم حاجه فيه هو لي برودوي يعني لي شيفر دافير لي فون ديال الشركه، جميع انواع ديال لي فون، وما نساوش لي برودوي اكسيسوار. سي بون، حيت كاين بعض لي فورمول كيدخلوا فيهم لي برودوي اكسيسوار ولكن هي داخله في هذا الشيفر دافير. سي بون. et les autres produits d'exploitation. autres produits d'exploitation واحد البوست ديال اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون كومبرونون نوتامون فيها بزاف غالبا كيدخلوا لي جيتون دو بريزونس reçus et les revenus des immeubles non affectés à l'exploitation. دونك الا لقينا هادو خصنا ما نساوهمش. دونك نمشيو دابا لي برودوي فينونسي. هاد لي برودوي فينونسي يعني كيقول البرانسيب جميع لي برودوي فينونسي يعني داخلين في لا كوتيزاسيون مينيمال، الا يعني اش فيهم الا بعض الحالات بحالاش بحال لي ديفيدوند. Donc, les produits des titres de participation, sauf dans le cas où les derniers sont exonérés, les dividendes qui sont au niveau de l'IS,
abattement 100% ça veut dire exonéré de l'IS. Donc ما كتحسبش عليه l'IS. دونك حتى لا كوتيسيون مينيمال تحسب ليه لا كوتيسيون مينيمال. علاش ديجا هو فيه واحد لامبو، واحد 15% ديال لامبو ديجا داز في لافيكساسيون دو ريزولتا. عندنا لي زانتيغي كورو تا هما داخلين، لي غان دو شونج اكسيتيرا. سي بون. كنمشيو دابا لي سوبفونسيون اي لي دون روسو. يعني جميع لي سوبفونسيون اي لي دون روسو اللي كاين في كلاس 7 كلاس 7 تا هما داخلين في لا كوتيسيون مينيمال. لي سوبفونسيون يعني الاعانات اللي كتعطي الدوله للشركه، او بيان الهبات لي دون روسو اللي كتعطي الدوله للشركه، او بيان لي كوليكتيفيتي لوكال يعني الجماعات المحليه، خاصه لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون اي ديكيليبر. حيت كاين جوج ديال الانواع ديال لي سوبفونسيون، كاين ديكسبلوطاسيون كاين ديال ليكيليبر. ainsi يعني que les autres produits non courants. بعض لي برودوي نون كورون ماشي كاع لي برودوي نون كورون كاملين، غير اوتر برودوي نون كورون. كنمشيو لهنا الروبريك اوتر برودوي نون كورون، كنلقاو لي بيناليتي روسو كندخلوهم، لي ديغريفمون دامبو كندخلوهم. سي بون. بالنسبه للبرودوي تيسيون اكسيتيرا داكشي ما كيدخلش، من غير هاد الاوتر برودوي نون كورون يعني لي بيناليتي روسو، لي ديغريفمون دامبو. سي بون. دونك خصنا نتقيدوا بهاد دونك هاد لا باز، هاد النقط هادو اساسيين هما اللي كيدخلوا في لا كوتيسيون مينيمال. سي بون. دونك كنخرجوا بواحد يعني واحد لا فورمول جينيرال كتكون بحال هاد الشكل هذا، يعني ماشي بالضروره تكون بحال هاد الشكل هذا، كاين دي فورمول يعني عكس هادو، ولكن تقريبا كيجمعوا نفس المعطيات. دونك عندي لو طو لا كوتيسيون مينيمال ايتيغال لو طو ديال لا كوتيسيون مينيمال فوا لو شيفر دافير اور تاكس. كيما قلنا لو شيفر دافير اور تاكس داخل فيه يعني كاع لي برودوي ديكسبلوطاسيون. سي بون. كاع لي برودوي ديكسبلوطاسيون داخلين بحال يعني لي فونت، لي برودوي اكسسوار اكسيتيرا، بلوس لي برودوي فينونسي يعني من غير لي ديفيدوند. كنحيدو الديفيدوند ما كندخلهمش. بحال بايله عندي لي برودوي فينونسي واحد المونطون وقال لك دون بين قوسين دون واحد البورسونتاج ديال الديفيدوند، دونك خصني كنحيد انا داك الديفيدوند عاد كنحط لي برودوي فينونسي بلس لي سوبفونسيون اي دون روسو. وردوا البال لكاع لي برودوي اللي كيكونوا في التمرين يعني في لو طابلو، يعني في المعطيات ديال التمرين خصنا نرد لهم البال. الا كاين في هادو اللي قلت لكم في هاد لاباز خصني ندخلوهم. سي بون. ماشي انني نشوف غير لو شيفر دافير ونشوف لو برودوي اكسسوار ونشوف لي برودوي فينونسي يعني فيهم ديفيدوند، نحيد ديفيدوند نحط صافي، ونشوف سيبونسيون نحط. لا، نشوف بحال باغ اكزومبل لي جوطون دو بريزونس كيما قلت لكم روسو، لي بيناليتي، لي غان دو شونج، كاع هادشي خصهم يدخلوا. وما نساوش حتى ديك لانديمنيتي ديال يعني لانديمنيتي ديال لاسيرونس في اللي كتشد الشركه او كا ديسي ديال البيرسونيل او بيان الديريجون ديال الشركه اللي شرحناها في لي تريتمون ديال شارجي برودوي، حتى هي الا كانت نون كونطابيليتي كتدخل هنايا. سي بون. دونك نمشيو دابا لي طو ديال لا كوتيسيون مينيمال. دونك في لي طو ديال لا كوتيسيون مينيمال عندنا جوج ديال لي طو، عندنا لو طو نورمال العادي وعندنا لو طو ريدويت. دونك لو طو نورمال هو 0.75%، 0.75%. كان 0.5 دابا ولا 0.75% في القانون الجديد 2019. دونك لو طو ريدويت هو يعني 0.75 يعني اون جينيرال جميع الشركات كيخدموا به. عندنا لو طو ريدويت هو 0.5%. ردوا البال 0.5% ماشي 5%، حيت كاين بعض الطلبه ولي ستاجير كيغلطوا. 0.5% pour les opérations effectuées par هاد الكا يعني اكسبسيونيل. pour les opérations effectuées par les entreprises qui portent يعني الشركات اللي كيديروا لي زوبيراسيون اللي فيهم الغاز، les produits pétroliers, les produits alimentaires يعني suivant le beurre, l'huile, le sucre et la farine. والشركات ديال النوضو هادو كيخدموا بلا كوتيسيون مينيمال بلوطو ديال 0.5%. من غير هادو اوتوماتيكمون كندير 0.75%. دونك هاد لا كوتيسيون مينيمال عندها واحد لو مينيموم. سافو دير اش في حاله ان الشركه يعني خصها تخلص هاد لا كوتيسيون مينيمال، بقات واحد المونطون، خص هاد المونطون هذا ما يكونش اقل من 3000 درهم. دونك المينيموم ديال لا كوتيسيون مينيمال هو 3000 درهم. كان 1500 دابا ولا 3000 درهم. دونك عندي واحد ليكزونيراسيون ديال لا كوتيسيون مينيمال. دونك كاين بعض الشركات اللي كيتعفاو من لا كوتيسيون مينيمال يعني ابتداء يعني 36 شهر بيان 3 سنين ديال لا دات دو بروميير اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون. يعني كشركه باغ اكزومبل انا خلقت واحد الشركه
دونك هاد العام هذا 2000 بداية 2020. دونك عندي واحد ليكزونيراسيون ديال لا كوتيزاسيون مينيمال. اصلا كيكون عندي واحد ليكزونيراسيون ديال ليس، داكشي هضرنا عليه في التيوريك ديال ليس. كنهضر لكم دابا لا كوتيزاسيون مينيمال، كان واحد اعفاء ولا واحد ليكزونيراسيون ديال لا كوتيزاسيون مينيمال ديال 3 سنين ابتداء من اول عمليه ديال ليكسبلوطاسيون. علاش قلنا تماك 36 شهر، يعني بالتحديد 36 شهر، حيتاش بعض المرات كتبدا الشركه من شهر 2 ولا من شهر 3 ديال يعني اول اوبيراسيون اكسبلوطاسيون من شهر 2 ولا شهر 3. دونك خصني نطبق انا هاد ليكزونيراسيون من داك الشهر، سي بون يكون داكشي اكزاكت. او يعني كاينه حاجه اخرى، هو ان هاد ليكزونيراسيون يعني الشركه ملي ما كديرش بروميير اوبيراسيون ديالها على بعد. باغ اكزومبل انا خلقت الشركه ديالي هاد العام هذا بدايه 2020. واحد المعلومه اخرى، خلقت الشركه في في بدايه 2020. دونك دازت عندي 5 سنين كامله ما درتش اوبيراسيون ديال الاكسبلوطاسيون، يعني الشركه تخلقت ولكن ما درتش الاكسبلوطاسيون، ما خدمتش، ما درتش لاكتيفيتي ديالي، ما انطلقتش في الخدمه. دونك داك ليكزونيراسيون ديال لا كوتيزاسيون مينيمال حدو 5 سنين. دونك اون فوا كدوز 5 سنين كتطبق على لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك غندير واحد اكزومبل بسيط باش تفهموا مزيان. عندي لي كونت دو برودوي دو لونتربريز يعني FIRIC Blanca pour l'exercice 2019 se présente comme suit. Donc عندي les ventes hors taxes, les chiffres d'affaires hors taxes, عندي les RR accordés, عندي les produits accessoires, les produits financiers. Donc هاد les produits financiers فيهم واحد 40% ديال représentent des dividendes. عندي les reprises sur provision, عندي les subventions reçues, عندي les produits سيسيون ديزينفياسيون. دونك عندي مجموعه ديال لي برودوي ديالي من كلاس 7. قال لي كالكولي لا كوتيزاسيون مينيمال او تيتر ديال 2019. كما كيغلط 2019 ماشي 2019. دونك شو دابا الحل؟ نطبقوا لا فورمول اللي هنا اللي هي لا كوتيزاسيون مينيمال ايكال لو طو فوا لو شيفر دافير اور تاكس plus les produits financiers sauf les dividendes plus les subventions et dons reçus. Donc غنطبقوا على فورمول هنايا. دونك هذه داخله دونك لي فونت قلنا داخله في لي فونت يعني الشيفر دافير اوتاك داخل في لا باز كوتيزاسيون مينيمال. ولكن ما نساوش هاد الار ار كتكون خصنا نقصوها، سي بون خصها كتنقص هي الار ار من الشيفر دافير. بحال ملي قلنا فون دو مارشانديز كنلقاو ار ار رابع روميز ريستون اكوردي بور لونتربريز. دونك حتى هو كيخصو يتنقص من هاد الفونت هذا باش يعطينا لو فونت نيت الحقيقي ديال الشركه. دونك كندير هذا المونطون ناقص 50000. لي برودوي اسيسوار داخلين ما فيهمش مشكل هما. لي برودوي فينونسي قلنا حتى هما كاملين كيدخلوا الا يعني الديفيدوند تنحيدو الديفيدوند. عندي لي سيفونسيون روسو كيدخلوا. قلنا لي غوبريز يعني لي برودوي نون كون من غير هذوك اللي قلت لكم ديال لي بيناليتي و ديغريفمون دامبو من غيرهم ما كيدخلوش. دونك هاد 10000 درهم وهاد 200 ما كيدخلوش. لي غوبريز و بري برودوي سيسيون ما كيدخلوش. دونك باش نطبق لا فورمول ديالي، لا كوتيزاسيون مينيمال هي لو طو نورمال حيت قلنا شركه عاديه ماشي ديال الغاز ولا شي حاجه. دونك 0.75% فوا الكل. دونك عندي الشيفر دافير اون طاس كندير هاد المونطون هذا بليون 250000 ناقص 50000 ديال ار زائد كندخل البرودوي اكسسوار لي 150000 زائد كندخل هاد 200000 ناقص يعني 200000 40% من هاد 200000 ديفيدوند دونك كنحيدها ما كندخلهاش، زائد لي سيبفونسيون وصول لي 60000. دونك هادو ما كيدخلوش الحساب. كنسد القوس ديالي كندير الكالكول كنلقى واحد لا كوتيزاسيون مينيمال ديال 11475 سي بون. دونك نمشيو دابا لو بيمون دو لامبو دو او بيان لياس دو. كما قلت لكم هاني حسبت لياس تيوريك، هاني حسبت لا كوتيزاسيون مينيمال. كنقارن بيناتهم كنشوف شكون اللي كبيره فيهم هي اللي كنخلص. دونك الا كانت لياس تيوريك هي اللي كبيره يعني كبيره على كوتيزاسيون مينيمال، دونك لامبو دو في هاد الحاله هي لياس تيوريك. اش غنخلص الدوله هي لياس تيوريك. الا كان العكس سافيدير لا كوتيزاسيون مينيمال اكبر من لياس تيوريك خصني نخلص الدوله لا كوتيزاسيون مينيمال. وهذا الرقم ديال لا كوتيزاسيون مينيمال ما خصوش يفوت 3000 درهم. دونك هاني دابا لقيت لامبو دو غنخلصها للدوله، ما غاديش نخلصها بواحد يعني ديريكتومون. يعني البرانسيپ ديال لياس خصني نخلص بار طرونش سي بون كيتسماو لي زاكونت بروفيزيونيل.
باغ اكزومبل انا في لا فان ديال 2019 لقيت واحد لامبو دو ديال 10000 درهم، ما غاديش نخلص انا 10000 درهم يعني في الديبي ديال ليكزارسيس 2020، ما غاديش نخلص انا 10000 درهم كامله، غنخلص عندي الحق انني نخلص بار ترونش. سافو كل كنقسم العام على 4، كل تريمستر كنخلص واحد الربع، كندير 10000 درهم كنقسمها على 4 كيعطينا واحد المونطون. دونك داك المونطون هو اللي كنخلص في كل ترونش افون لا fin de كل trimestre. C'est bon? Donc les acomptes provisionnels sont calculés sur la base de l'impôt du dernier exercice appelé exercice de référence. Donc l'exercice ديالي انا ديال 2019 par exemple في la fin ديال 2019 حسبت واحد لامبو دو واحد المونطون اكس. دونك انا غنخلصو امتى هذاك لامبو اكس؟ امتى غنخلصو في العام الجاي. دونك لا دate de référence ou bien l'exercice de référence هو 2019، ولكن l'exercice de paiement يعني فاش غنخلص هو 2020. C'est bon? Chaque acompte correspond à 25% de l'impôt de l'exercice de référence. كما قلت لكم انا 2019 حسبت واحد لامبو ديال اكس كنقسمها على 4، دونك كل ربع كنخلصو يعني في التريمستر، كل تريمستر ديال العام الجاي. Donc les acomptes ainsi déterminés doivent être versés avant l'expiration de chaque trimestre. قبل ما تفوت يعني l'expiration قبل ما يفوت آخر أجل في كل تريمستر، بحال دابا التريمستر الأولى آخر أجل فيها هو 31/3 ان. دونك أنا ملي كيفوت هاد التاريخ وكنخلص، دونك كنخلص مع لي بيناليتي. سي بون؟ دونك كيقول لك خصك تخلص أول طرونش ديالك قبل ما يسالي هاد الأجل هذا. دونك دوزيام طرونش أو بيان دوزيام أكونت كنخلصها في 30/6 قبل من 30/6 يعني دوزيام تريمستر. تروازيام اكونت كنخلصها قبل من 30 شهر تسعود. كاتريام اكونت كنخلصها قبل من ما يفوت الكاتريام تريمستر اللي هي 31/12 ان. دونك غندير واحد ليكزومبل باش تفهم مزيان هاد لي زاكونت بروفيزيونيل. دونك نفترضوا واحد الشركه عندها 3 سنين، دونك كناخذ انا 3 سنين، دونك كتخلص على لامبو ديالها لمدة ديال 3 سنين. نفترض انني في لافان ديال 2009 الشركه حققت واحد لامبو دو في لافان ديال 2009 حققت واحد لامبو ديال 2400. كما قلنا كناخذ 2400 كنقسموها على 4 هي اللي غنخلص فين في 2010. دونك كناخذ 2400 كنقسمها على 4 كيعطيني 600 درهم. دونك في كل ترونش غنخلص انا 600 درهم، كل ترونش غنخلص 600 درهم، كل ترونش غنخلص 600 درهم حتى لافان. سي بون؟ دونك لامبو ديال 2019 فين خلصتها في لاني 2010 2009 زعما هنايا سمح لي 2009. دونك ديك لامبو ديال غنخلصها بار دي ترونش في 2010. دونك لنفترض انني في 2010 في لافان ديال 2010 درت الكالكول ديالي، حسبت واحد لامبو دو، دونك حسبت لياس تيوريك، حسبت لاكوتيون مينيمال، لقيت درت المقارنه بيناتهم، خرجت واحد لامبو دو ديال باغ اكزومبل ديال 2000 درهم. لامبو دو ديال 2010 هي 2000 درهم، حتى هي نفس الطريقه غنقسمها على 4 وغنخلصها في 2011. سي بون؟ دونك عطاتني 2000 مقسوم على 4 عطاتني 500. دونك غنخلص في الطرونش الاول بيان في التريمستر الاول غنخلص 500، الطرونش الثاني 500 اكسيتيرا. سي بون؟ هادو هما لي زاكونت بروفيزيون. نفس الطريقه الا لقيت واحد لامبو دو في 2011 كنقسم على 4 كنخلص 2012. دابا غنمشيو نشوفو لا ريغولاريزاسيون دو لامبو دو. كيقول القانون او تجي ملي انت كتحسب واحد لامبو دو في لافان ديكزارسيس كتقسمها على 4 باش يعطيك شحال تخلص في كل اكونت في العام الجاي، في كل تريمستر في العام الجاي، او خصك تشوف داكشي بعدا اللي خلصتي. علاش؟ حيتاش لي زاكونت بروفيزيون كيتعتبروا البرانسيپ ديالهم كيعتبروا بحال شكل ديال الافونس. سي بون؟ نرجعوا للتمرين ديالنا باش تفهموا. كيعتبروا بحال شكل ديال الافونس. انا باغ اكزومبل انا في لافان ديال 2010 لقيت واحد لامبو دو ديال 2000 درهم، وكور ديال 2010 خلصت انا مجموعه ديال لي زاكونط ها هما خلصت 2400، 600 زائد 600 زائد 600 زائد 600 2400. بحال الا انا افونسيت للدوله 2400 درهم وكان انا خصني نخلص 2000 درهم. هذا هو البرانسيپ ديال لي زاكونط، كتعتبر بحال شكل ديال الافونس. سي بون؟ في لا ريغولاريزاسيون كيقول لك الدوله اودي ايوا دير لي لا ريغولاريزاسيون بين هادشي اللي فيرسيتي قبل وداكشي اللي خصك تخلص. كتشوف واش واش الدوله باقي كتسالك، واش انت كتسال الدوله. هذا هو لا ريغولاريزاسيون ديال ليس ou bien ديال l'impôt dû. Donc c'est la comparaison entre l'impôt dû de la fin d'exercice N
avec les acomptes provisions déjà versés au cours de l'exercice N. C'est bon, on a déjà versé des acomptes في l'exercice ديالي في 2010 وفي الاخر ديال 2010 كنلقى واحد لامبو دي حقيقيه ودونك كنقارن بديك لامبو اللي خصني نخلص مع ديك لامبو اللي ديجا خلصت دوك لي زاكونت اللي ديجا خلصت. الا كان لامبو دو اللي حسبت انا في لافان ديال ليكزيرسيس ديالي كبر من لي زاكونت اللي ديجا فيرسيت، دوك ديك الغوليكا داك الفرق بيناتهم كيتسمى لو كومبليمون دامبو. سافو دير ان الدوله باقي كتسال ليا واحد لو كومبليمون، داك لو كومبليمون خصني نخلصو للدوله كيتسمى لو كومبليمون دامبو، التتمه ديال الضريبه. doit être le complément doit être versé avec le premier acompte de l'exercice suivant. Ça veut dire داك الكومبليمون اللي لقيت ملي كناخذ انا ديك لامبو ديالي كنخدم على ربع باش نخرج انا لي طرونش ديالي ولا لي زاكونت ديال العام الجاي، في اول تريمستر ولا اول اكونت ديال العام الجاي خصني داك الكومبليمون ندخلو. سي بون، حتى هو خصني نخلصو قبل ما يسالي لاكونت الاول. الا كان العكس سافو لي زاكونت ديجا فيرسي كبر من لامبو دو، ديك الغوليكا كتسمى ليكسيدون دامبو بيان الكريدي دامبو. سي بون، نسيت ما كتبتهاش، كيتسمى الكريدي دامبو انا كنتسال الدوله. سافو دير انا ديجا فيرسيت انا واحد المونطون، ديجا فيرسيت دي زاكونت واحد المونطون، ولكن ملي حسبت انا لامبو لقيت قل من داك المونطون، سافو دير انا فيرسيت كتر من داكشي اللي خصني انا نخلص. دونك انا كنتسال الدوله كيتسمى ليكسيدون دامبو فائض ديال لامبو او بيان الكريدي دامبو انا كنتسال الدوله. دونك دوا تيتر غوبورتي، خصني نسترجع ريكوبيري دي زاكونت دي زيكزيرسيس سيفون. علاش قلت هنا دي زاكونت ما قلتش يعني لاكونت الاولى؟ علاش؟ حيت ممكن ديك الغوليكا كتكون كبر من داك لي زاكونت الاولانيه، دونك كنحيدها من الاولى ما كنخلصوها لا اكسيتيرا. نشرح هادشي من بعد مزيان. دونك غندير واحد ليكزومبل بسيط باش تفهموا. لنفترض انني عندي واحد الشركه دونك عندها 3 سنين باش نفهمو مزيان. دونك لنفترض انني في 2009 هنا قبل 2010 2009 لقيت واحد لامبو ديال 2000 درهم. سي بون، اش غندير انا كيما قلنا في البرانسيپ كناخذ 2000 درهم لامبو ديال 2009 كنقسم على 4 هي اللي غنخلص في لي 4 تريمستر ديال 2010. سي بون، دونك انا غناخذ 2000 درهم غنقسم على 4 عطيني 500، دونك غنخلص 500 في الطرونش الاول، 500 في الطرونش الثاني، 500 في الطرونش الثالث، 500 في الطرونش الرابع. دونك هذه باينه ياك. لنفترض انني في لافان ديال 2010 لقيت واحد لامبو ديال 2400. اش كيقول البرانسيپ؟ خذ ديك لامبو دي قسمها على 4 وهي اللي غتخلص في لي طرونش اللي جايين في 2011. دونك انا قسمت 2400 على 4 عطاتني 600، دونك 600 نخلص 600 هنا و600 هنا و600 هنا و600 هنا. ولكن خصني ما ننساش ديك الغوليكا اللي قلنا كنقارن بين لامبو، دونك كنقارن بين لامبو ديال 2010 الحقيقيه اللي حسبت في لافان ديال 2010 مع داكشي ديجا فيرسيت. شحال فيرسيت انا؟ 500 زائد 500 زائد 500 زائد 500 اللي هي 2000. انا فيرسيت 2000 وانا خصني نخلص 2400. سافو دير كتقول لك الدوله اودي انا كنتسالك 400 درهم. دونك ديك 400 درهم خصني اش قلنا؟ الا كان لامبو ديك كبر من لي زاكونت فيرسي ديك الغوليكا دوا تيتر فيرسي افيك لو بروميير كونت يعني بروميير اكونت دو ليكزيرسيس سويفون. دونك هاد البروميير اكونت دو ليكزيرسيس سويفون هي 600 نخلص 600، خصني داك الغوليكا خصني نخلصها مع ديك 600، دونك غنخلص 600 زائد 400. سي بون، دونك في الطروش الاولى غنخلص 1000 درهم، 600 زائد 400 1000 درهم. هنا تاني غنخلص 600 600 600. علاش؟ حيت قلنا 2400 كناخدها كنقسمها على 4 هي اللي كنحط هنا في لي 4 تريمستر ديال 2011. سي بون، زائد ديك الغوليكا. اذا افترض انني في لافان ديال 2011 لقيت واحد لامبو ديال 2200 درهم. سي بون، نفس البرانسيپ كاش كيقول اودي 2200 درهم مقسمه على 4 كيعطيك واحد المونطون هو اللي غتحط هنايا. دونك بروميير اكونت هنا، دوزيام اكونت هنا، تروازيام اكونت هنا، كاتريام اكونت هنا. سي بون، مزيان البرانسيپ. دونك غنمشي نشوف الغوليكا ديال نقارن بين ان داكشي اللي ديجا فيرسيت. شحال فيرسيت انا؟ 600 زائد 600 زائد 600 زائد 600 هي 2400 وانا حسبت غير 2200. دونك بحال انا داكشي اللي خلصت اكثر من داكشي اللي خصني نخلص، دونك انا كنتسال الدوله. فهاد الحاله لي زاكونت يعني توتال لي زاكونت ديجا فيرسي كبر من لامبو دي، هنا 2400 هنا 2200. دونك كنحسب الغوليكا ديالي اللي هي اش؟ 2400 ناقص 1200 غتعطي 200. دونك هاد 200 انا كنتسالها للدوله. دونك اش غندير انايا؟
قلنا كناخذ لامبو ديال 2011 كنقسمها على 4 كتعطيني شحال؟ كتعطيني 550. دونك كنخلص 550 هنا 550 هنا 550 هنا 550 هنا مزيان. ولكن حيد ملي خرجت لي الغوليكا انا كنتسالب لها واحد 200 درهم. دونك انا في الطرونش الاول او بيان لاكونت الاول او بيان التريمستر الاول ما غاديش نخلص انا 550 كامله، غنحيد من داكشي اللي كنتسالب له اللي هو شحال؟ اللي هو 200. كندير 550 ناقص 200 كيعطيني 350. دونك في الطرونش الاول غنخلص انا غير 350، في الطرونش الثاني غنخلص 550، الطرونش تاع 550، الطرونش الرابع 550. سي بون. لنفترض انني في هاد الغوليكا لقيت 2000 درهم، ما لقيتش 200 درهم. دونك انا كنتسالب لها 2000 درهم. قلنا هنايا غنخلص 550 هنا 550 هنا 550 هنا 550. باش نشرح لكم علاش قلت لنا دي زاكون دي زيكزيرسيس سويفون. انا كنتسالب لها 2000 درهم، سمح لي 2000 درهم. دونك هنا 500 كندير 550 ناقص 2000 كيعطيني واحد المونطون. دونك هنا في بروميير اكونت ما غنخلص والو. علاش؟ حيت داكشي اللي كنتسالب لها كتر من داك الطرونش. دونك ما غنخلص والو هنايا. دونك كندير داك 2000 درهم ناقص داكشي اللي بغيت نخلص كيعطيني واحد المونطون. كنجي تاني هنايا اش حبيت نخلص انا 550 ولكن انا ديجا باقي كنتسالب لها واحد المونطون. دونك كندير المونطون اللي بقى ناقص هاد 550 ما غاديش نخلص والو هنايا. كنمشي تاني هنا انا خصني نخلص 550 هنا في التروازيام اكونت او بيان التروازيام تريمستر. انا ديجا باقي عندي الغوليكا ديال الشيء اللي كنتسالب له. دونك كندير المونطون اللي بقى ناقص 550. باقي شاط الخير يعني باقي شاط داكشي اللي كنتسالب له. كنمشي للكادريام تريمستر حتى هي كان عندي 550 نخلصها. باقي عندي انا ديك الغوليكا. دونك كندير ديك الغوليكا اللي بقات ناقص 550 ما غاديش نخلص والو. دونك انا في هذا العام هذا ما غاديش نخلص والو. الا باقي داكشي كنتسالب له واحد المونطون اخر باقي. دونك كنروبورتيه لاش لي زيكزيرسيس سويفون 2013 2014 ايتترا. سي بون. دونك غندير واحد ليكزومبل باش تفهموا مزيان هادشي هذا. دونك قال لك سوا اون سوسيتي يعني الفا اس ا واحد سوسيتي انونيم d'un capital de 620 000 dirhams installé à Marrakech depuis 2002 et son activité de fabrication et commercialisation des jouets des enfants au Maroc يعني حدها المغرب ما كديرش تصدير. L'analyse des comptes de gestion de la société au 31/12/2019 et au 31/12/2020 et le suivant. Donc عطانا معلومات ديال السي بي سي ديال 2019-2020. دونك عندي لي زيليمون عندي الشيخ دافير فونت اور تاكس في 2019 هو هادشي هذا 2020 هو هاد الرقم هذا. عندي لي زوطخ برودوي عندي لي برودوي فينونسي في 2019 ما كاينينش 2020 كاينين. لي شارج نون ديديكتيبل سافو دير لي ريانتيغاسيون. انا هاد ليكزومبل هذا يعني عطيت المعلومات كاملة باش نشوف انا لا ليكيداسيون ديال لي كيفاش كتكون. دونك عندي لي ريانتيغاسيون في 2019 لي ريانتيغاسيون في 2020. عندي لي برودوي اكزونير سافو دير لي ديديكسيون 2019 2020. عندي الريزولتا كونطابل يعني بينيفيس يعني بوزيتيف دونك بينيفيس ديال 2019 اي 2020. دونك هنا قال لك لي زاكونت بروفيزيونيل فيرسي او كور دو ليكزارسيس 2019 هو 145,000 درهم. انا في 2019 او كور ديالو يعني في او كور ديال ليكزارسيس خلصت 145,000 درهم ديال لي زاكونت. مجموع ديال لي زاكونت خلصت 145,000 درهم. دونك في السؤال قال لك كالكولي لامبرودوي دي دو زيكزارسيس اي بروسيدي سا ليكيداسيون. دونك انا غندير السوليسيون ديالي. دونك غنبدا بلاني 2019 باش يكون داكشي ديطايي مزيان. دونك اول حاجه خصني نحسب لياس تيوريك كما قلنا كنحسب لياس تيوريك عاد كنمشي لاكوياسيون مينيمال. دونك كناخذ لياس تيوريك ديالي اولا لياس كما قلنا في الاول كندير لي ريزولتا فيسكال فوا لو طو فوا لو طو يعني فوا لو طو ديال لياس الكل ناقص لا سوم اديزوير. دونك كنخرج انا الريزولتا فيسكال اللي هي اش لا ريزولتا كونطابل بلس لا ريانتيغاسيون موان لي ديدكسيون. دونك لو ريزولتا فيسكال ايتيغال عندي 875,000 درهم زائد 245,000 درهم. دونك هذه هي الريزولتا كونطابل ديال 2019 زائد لي ريانتيغاسيون ديال 2019 ناقص 42,000 اللي هما لي ديدكسيون ديال 2019 كتعطيني الريزولتا فيسكال 1,078,000. دونك كنشوف انا هاد 1,078,000 فين جات لو باغيم يعني في الطابلو ديال لو باغيم ديال لي طو ديال لياس كنلقاها جات بين يعني اكثر من مليون. دونك كناخذ لو طو ديال 31% ناقص داك الصوم ديال 157,500 اللي ما شافش يعني اللي ما شافش هاد لو باغيم راه كاين في
الطابلو ديال يعني في الفيديو اللي درت فيه التريتمون دي شارج دو برودوي اي لي طو دو لياس. دونك كيعطينا واحد المونطون ديال لياس هي 176680. كنمشي للمرحله الثانيه اللي هي اش، انا باقي في 2019. المرحله الثانيه كنشوف لاكوزيسيون مينيمال. قلنا لاكوزيسيون مينيمال هي لو طو فوا لو شيفر دافير اور تاكس بلس لي برودوي فينونسي سوف لي ديفيدون بلس لي سوبفونسيون اي دون reçus. Donc la cotisation minimale est égale au taux fois يعني chiffre d'affaires de 2019 زائد les produits financiers. ما كاينش les produits financiers كاين يعني les subventions et dons reçus. كاين ديال يعني اسمحوا لي يعني لو chiffre d'affaires ديال 2019 اللي هو يعني 8,765,000 زائد لي زوطخ برودوي فيه لي برودوي اكسسوار اكسيتيرا. كيعطينا فيه ما كاينش لي برودوي فينونسي في 2019. دونك كيعطينا واحد الكوزيون مينيمال ديال 68,977.5. دونك كنلاحظ بلي لياس تيوريك كبر من لا كوتيزاسيون مينيمال. سافا دير ان لامبو دو هو اش 176,680 اللي هو لياس تيوريك. دونك غندير دابا لا ريغولاريزاسيون ديالي. دونك عندي لامبو ديال 2019 هو 176,680. عندي لي زاكونت ديجا يعني فيرسي او كور ديال 2019 اللي هي 145,000. دونك انا هادشي اللي غنخلص. دونك انا غنخلص 176,680. اش كيقول البرانسيب؟ خود لامبو دي قسمها على 4 هي اللي غنخلص في لي 4 تريماتر ديال 2020. ولكن قبل ما ندير هاد الطريقه هادي خصني ندير لا ريغولاريزاسيون اللي هي اش. خصك تقارن هادشي اللي بيتخلص في 2019 زائد داكشي اللي ديجا فيرسيتي او كور ديال 2019. انا ديجا فيرسيت او كور ديال 2019 فيرسيت 145,000 درهم. دونك انا خصني نخلص 176,680 ولكن فيرسيتي 145,000 درهم. دونك كان واحد الغوليكا كتسمى الكومبليمون دامبو كندير 176,680 ناقص 145 كتعطيني 61,680 هي الغوليكا هو الكومبليمون دامبو. سافو دير ان الدولة كتسالي هاد الكومبليمون. دونك سو غوليكا doit être réglé avec le premier acompte en 2020. دونك الطريقه هادي. دونك انا ملي غنخلص انا لو بيمون دامبو ديالي كندير لامبو ديالي اللي هو 176,680 كنقسم على 4 كيعطيني 44,170. دونك انا غنخلص في الطرونش الاول 144,000، الطرونش الثاني 44,000، الطرونش الثالث 44,000، الطرونش الرابع 44,000. ولكن ما نساش داك الكومبليمون خصو يتخلص افون لو 31/3/2020 افون ما يسي ليكسبيراسيون لا دات ديال بروميير تريمستر او بيان البروميير اكونت. دونك انا غنخلص في التريمستر الاول غنخلص جوج ديال الحوايج، بروميير اكونت اللي مفروض عليا زائد داك الغوليكا. نمشي دابا ل 2020 نفس الطريقه غنحسب لياس تيوريك. دونك اللي هي نفس الطريقه خرجت ليا واحد المونطون ديال 160,219. نفس الطريقه غنديرو. حسبت لا كوتيسيون مينيمال نفس الطريقه غير الفرق اللي كاين انا زدت لي برودوي فينونسيي اللي هما 92,800 حيتاش ما كاينينش في 2019. كيعطيني واحد المونطون ديال 77,826. كنلاحظ بلي لياس تيوريك كبر من لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك لامبو دي هو لياس تيوريك اللي هو 160,219. دونك دابا غندير لا ريغولاريزاسيون ديالي. عندي لامبو ديال 2020 هي 160,219. ديجا فيرسيت يعني ديجا فيرسيت واحد لي زاكونت ديال 2020 اللي هي 176,680 اللي هي لامبو ديال العام اللي فات. كيعطيني واحد الغوليكا او بيان واحد الكري دامبو. علاش؟ انا خصني نخلص 160,000 ولكن ديجا فيرسيت 176,000. دونك انا كنتسلد على واحد المونطون ديال 16,641 اللي هو 176,000 ناقص 160,219. دونك هاد المونطون هذا سو غوليكا doit être récupéré du premier acompte en 2000 يعني 2021. علاش قلت هنا البروميير اكونت؟ حيت هاد المونطون هذا غيكون اقل من البروميير اكونت. دونك غنشوفو كيفاش. دونك انا عندي البيمون ديالي وكندير لامبو ديال كنقسم على 4. لامبو ديال 2020 كنقسم على 4. امتى غيتخلصوا هاد 40,000 كل طرونش في 2021 غنخلص انا 40,054.75. دونك انا في افون لو 31/3/2021. دونك البروميير اكونت غنخلص كنت انا غنخلص 40,054.75. ولكن مع داك الكري دامبو اللي كنتسالدو لا انايا داك الغوليكا كنقصها كيعطيني واحد المونطون هو اللي غنخلص. دونك في الطرونش الثاني غنخلص هاد المونطون 40,054. الطرونش الثالث
40,455.75. التريمستر الرابع غنخلص 40,455.75. كون عندي انا مونطون اكبر من هذا المونطون هذا، دونك هنا ما غاديش نخلص والو. كنشوف داكشي اللي بقى كنجي كنروبورتي ثاني فعلي. الا باقي شي حاجه كنروبورتي هنا. المهم حتى كنكمل داك الاوليكا. سي بون. نتمنى تفهموا هاد الياس، حيت هذه هي الياس اون جينيرال. دونك يعني من الاول، من لا فيديو الاول حتى دابا هذه هي الياس. نتمنى تفهموا يعني. انا كنعتبر هادشي كامل هو تيوريك. دابا غنمشيو ندير فيديو فيه لي زيكزارسيس كوريجي، يعني نديرو سوليسيون ديتايي بزاف باش تفهموا مزيان. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.